السلام عليكم الخوا. Les 4 du matin هنايا، قال واحد les sacs باش نروح للصالة. كنت نقصر معكم شوية rapidement. هنا الناس كاع ينوضوا بكري، la vérité. باك الماريكان يخدموا sans pitié وعندهم ال crédit sans pitié، بصح كاين ناس هنا في الطريق هنايا ça leur prend واحد 3 heures باش يروح للخدمة و 3 heures باش يولي من الخدمه، واحد 6 heures. C'est لازم respect هنايا، بلا بالكم. نقول لك هذاك le rêve américain ça n'existe pas. هذاك c'est كيما نقول cauchemar، عيطوا له ال cauchemar américain، هذا كاع خرطي. Voilà، حبيت نهضر لكم على واحد الحاجة اللي vraiment très importante في الحياه. على بالكم كاين عباد يقول لك كيفاش نقدر ندير القلب النوض، كيفاش تقدر تبوجي هكذا، parce que باك des fois باك ما عندكش الشحنه، démoralisé وكاع، démoralisé وكاع. و la vérité surtout في الجزائر، بالكم في الجزائر ما كانش، enfin كاين كلش، غير الناس برك على بالك كيما يقول خلي البير بغطاه. Les riches راه ولاو riches، المساكن راهم داروا فيهم الحالة، مساكن راهم يتعذبوا. بس على كل حال كي يكون الدين وتكون الصلاة وتحكموا في ربي، c'est l'essentiel. الدنيا هذه كاع تروح كما قلت لكم. Voilà، انا نقول لكم la vérité، tout ce que vous pouvez، كاع اللي تريفيوه تقدروا ترياليزيوه، اللي تحلموا به تقدروا ترياليزيو فيه، soit في الجزائر ولا هنايا. La vérité هنايا plus d'opportunités bien sûr، بصح في الجزائر la vérité انا tout le temps مازال نلقى اللي يجيو عندي les commentaires تاع الناس يقولوا لي ما كان والو وانا je suis. هذيك النهار لقيت commentaire تاع واحد، حطيت une photo تاع جوليان ولا فيديو تاع شينا، قال lorsque je vois des trucs comme ça je me démoralise. كيفاش démoralisa يا خو؟ كيفاش؟ انا je comprends pas الدنيا هذه. يقول tout le temps، يقول لك toujours les gens، يقول لك toujours البلاد وما كان والو هنايا. Il faut créer quelque chose اللي تنوض الصباح ça te rend content. انا نقول لك الحاجة الاولى وشنو هي؟ الصلاة. اللي ما يصليش toujours مديبريسي، parce que حكمو الشيطان، داير في حال الشيطان. La deuxième des choses، trouvez quelque chose que vous adorez وديو كاع وحلال على كل حال، وديو كاع داك الحب تاع ديك الحاجة هذيك ça va vous rendre la vie. كيما par exemple des jeunes يحبوا عندهم corps شباب، ça les rend contents، ça les rend شغل تجي ils s'entraînent باش عندهم ال corps bien. هذه ما فيها والو، c'est super bien. Y a des jeunes des dessinateurs، y a des jeunes qui يحبوا ال football، y a des jeunes. Il faut créer quelque chose. ماشي تشتكيو toujours، يشتكيو الناس، يشتكيو يشتكيو يشتكيو. Au lieu تشتكي بوجي بوجيو يا خاوة بوجيو. على بالكم y a quelque chose ça s'appelle en anglais، ça s'appelle PVL. PVL c'est personal value level. Personal value level c'est la valeur personnelle de la personne. C'est-à-dire, si vous avez quelque chose à offrir aux gens, تقدر تبيعوها لهم. N'importe quoi. ماشي تقعد وتشتكي. Par exemple, un footballeur, ok؟ Un footballeur يدور بالون منا، il peut organiser, il peut يروح، il fait un diplôme تاع football و il commence à entraîner des petits jeunes هكذايا في الستاد، واحد 10 دينار ولا 20 دينار ولا ما على باليش شحال. انايا يروح الماما لباباه كونوا فار يعلمنا ال football هكذا، دي غير 10 دينار، عندك 20 ولاد 200 دينار، خير من والو. Voilà، quelqu'un qui fait bien في الانترنت، au lieu تبحر في وقتك في الفيسبوك وكاع، تروح tu apprends quelque chose، tu apprends Word document، tu apprends Excel، tu apprends à comment éditer des vidéos، surtout les vidéos. دركا اللي يعرف éditer les vidéos والفيلم يدير حاله بالدراهم ولا غير يدير بحاله، parce que t'as pas besoin d'aller à un studio pour apprendre comment éditer، n'importe qui peut le faire. Tu achètes un programme في l'internet où tu fais des vidéos هكذا، tu les édites وتبيعهم للناس. Tu vas dans des compagnies، tu une petite caméra هكذايا و tu fais des vidéos وديرهم للناس. Il y a beaucoup de gens، spécialement les gens qui vont اللي ما يعرفوش، يقولوا voilà je te fais une vidéo، اعطيني 200 دينار ولا 300 دينار، ça te prend 2 minutes. غير باش نقول لكم هذه ça veut rien dire ماريكان الجزائر ولا انا الجزائر عندنا كلش في الجزائر. عندنا كلش. لازم برك تعرفوا كيفاش approcher les choses وديروا منهم الدراهم وخليهم حلال وتوكلوا على ربي وصليوا صلاتكم، c'est l'essentiel. انا بلا ربي ما كان والو خو، ما كان والو. هكذاك وهكذاك من داك الشيطان اللي يحكمني à gauche à droite. لازم استغفر الله 24 sur 24 خو، لا استغفر الله 24 sur 24. surtout هنا الفتنة sans pitié. هنا السبع على بيها حكم الدار، حكم المسجد، حكم مرتي، وحكم بلدي. هذا ما كان وحكم sport. ما عندي ما نروح، ما تعيطوني، ما تعرضونيش البوفات، ما les soirées، ما نروح ما ندور، خليوني tranquille. فهمتوا؟ C'est ça la chose la plus importante في الدنيا. Donc je voulais juste partager ça avec vous. على بالكم من القلب نهضر لكم من القلب. راه 4 تاع الصباح، راني ميت en ce moment. بديت نوض، القهوة راهي القهوة هنايا، بديت نوض. OK، هاي السلام عليكم. Laissez-moi un commentaire ou passez la vidéo à صحابكم، comme ça on les motive. هاي بالسلامه.